The aspirations of a season come down to the perspiration. Henry! City, right Phillips. Oh, some final charge, wasn't it? Lovely back heel. أنا بلشت شجع مانشستر سيتي بصيفية 1978. كانت صدفة بصراحة. أنا لقيت سيتي لابسين أزرق فاتح وعجبني لون ثيابهم ولقيتهم فريق منيح، قلت يلا بدي أشجع مانشستر سيتي. بس ما كنت متصور إنه هالتشجيع اللي بلش بصدفة شيء ضاين معي فترة لهلا يعني. كنا نتابع أكثر شيء، كنا نسمع البي بي سي وورلد سيرفيس، كانوا ينقلوا نقل مباشر على الراديو للمباريات الدوري الإنجليزي. وقتها كانت المباريات كلها تنلعب بذات الوقت. الأهلية اللبنانية كتير قاسية وكانت حرب يومية. بقى نحن بالنسبة لنا كلنا كانت هالساعتين اللي نقضيهم السبت بعد الظهر من 5 ل 7 بتوقيت بيروت مثل عم ننتقل لعالم تاني، نصير كلنا بإنجلترا، نصير كلنا بالملاعب الإنجليزية. أول مشوار إلي كان بنيسان 2010، كان مانسيني المدرب. أول جيم ربحنا 5-1 ضد برمنغهام سيتي. كان الحقيقة أحلى من الخيال، خاصة وقت شفت الملعب وفتت وكله من جوا اللون الأزرق، وبتفوت بتشوف أرضية الملعب الخضراء وداير من دار جماهير مانشستر سيتي. كنت كتير I was very overwhelmed، حتى دمع عيوني، حسيت حالي عم ببكي. أنا سنوياً مينيموم بروح مشوار أو مشوارين على مانشستر سيتي، بحضر جيمات هنيك، وكل ما أروح بعدني بحس بذات الإحساس. وأكتشلي آخر مشوار إلي كان إحساس زايد، عشان كنت أول مرة باخد ابني فارس. قبل المباراة بشوي رحت على الملعب وأخذت صورة مع اللعيبة، إنه اللعيبة كانوا كتير قراب عني، ولما دقرت الملعب الإحساس كانوا طايرين لفوق. ب 2012 كان في آخر ماتش ضد QPR بيحدد إذا بنربح البريمير ليج ولا لا، فحسيت للبابا إنه هيدا لو ربحوا البريمير ليج مثل هيدا اللحظة اللي هو ناطرها كل حياته، عشان له 40 سنة بس عم بيشوفهم عم يخسروا. وانا مش فاهمين ليه هالقد مهم الماتش، بس حاسة انه البابا متوتر مثل زيادة عن اللزوم او اكثر من العادة. بس انا بتذكر في شيء بابا دايما يقوله عن الفوتبول and it's very important، خاصة كمان بالحياة. he always says it's not over till it's over. so بابا هيك قاعد حايص معصب شوي من هيك so many emotions، وانا كل سبت بشوفه عم يحضر فوتبول بحياته مش صاير هالشيء قدامي. قعدت هيك ركزت، نسيت الدرس، نسيت الفوتبول، وقعدت اصلي انه بليز اللي بده اياه بابا اعطوه اياه، اللي بده بس هلا فرحوا لي اياه. قاعده هيك مركزه، ما بسمع الا صريخ وبابا نط وليلى ركضت من جوا وماما نقزت. بلشوا يرقصوا وحطينا جولين وربحنا 3-2 ضد QPR. وبعتقد كمان هيدا الماتش قد ما شفتهم متحمسين وقد ما فهمت انه ليه جولين هلا وشو هو البريمير ليج، هيدا الماتش اللي خلاني فوت بالفوتبول وحب الفوتبول. مرة بالصدفة في شخص شافني فايت على محل وأنا لابس مانشستر سيتي شيرت، قال لي بس نحن مجموعة شباب كلنا بنحب مانشستر سيتي. بقى رحت تعرفت عليهم وجمعتهم وقلت لهم نحن فينا نتواصل مع النادي ويصير عندنا رابطة رسمية لمشجعين مانشستر سيتي بلبنان. وبسنة 2017 صرنا رابطة رسمية من مشجعين مانشستر سيتي بلبنان. اهم شيء بقول لهم اياه للشباب انه ما لازم يكونوا هيك مثل ما بيقولوا مرتاحين انه والله مان سيتي دائما حيربح. هيدا ما في شيء مضمون. بتعرف الفوتبول اوقات على طرج الطابه بتقلب اللعبه كلها.